السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الفيديو الأول اللي غيتخصص إن شاء الله الموديول ديال لا بيولوجي فيجيتال لي ديستيني aux étudiants ديال les facultés des sciences en semestre 2. Donc voilà, biologie végétale l'objectif ديالها هو نقراو لو موند فيجيتال، شنو هما الأنواع ديال لي بلانت، لا كلاسيفيكاسيون، لا ديستريبيسيون à l'échelle mondiale, la description الوصف ديال هاد لي بلانت، كيفاش كيديروا لا ريبرودكسيون، كيفاش كيتكاثروا، شنو هو لو سيكل دو في اكسيتيرا. دونك غيكون على بليزيور بارتي وغادي نبدل السيستيم، يعني غنجيب دي فوتو ديال ان كور وغادي نقرا فراز باغ فراز، باش اول حاجه نتعلموا لي موكلي، حيت نتوما يلا يدخلكم الباجاج ديال لو موند فيجيتال، دونك خصكم تعلموا لي موكلي. دونك وهذا هو لوبجيكتيف. دونك ما نطولش عليكم، اول حاجه نعرفوا اشنا هما الانواع ديال لي بلانت اللي كاينين على ليشيل مونديال. دونك فوالا لي فيجيتو فيهم دو جروب، كاين ان جروب ديال لي طالوفيت و ان جروب ديال لي كورموفيت. لي طالوفيت منين جا الاسم ديالهم جا من طال، و لي كورموفيت منين جا الاسم ديالهم جا من كورموس. بمعنى ملي كنقول كورميس، ملي كنقول كورموس يعني بلي لاباغاي فيجيتال ديال لا بلانت كتكون عبارة عن تيج، غاسين، فوي اي لي فلور. ملي كنقول طال بمعنى ان لي سيلول كيكونوا عاديين، مجموعين عاديين، يعني هاد لي سيلول ما كيعطيوك لا جذور لا ساق لا اوراق، كيكونوا مجموعين بشكل عادي سون ديفيرونسياسيون، بدون تميز الى الجذور الى لي غاسين الى الجذور الى الساق او لي فوي. دونك هذا هو الفرق. اذا كاينين في العالم كاينين النباتات اللي هي لاباري فيجيتال ديالها فيها لي غاسين لي تيجي لي فوي لي فلور، وكاينين لي فيجيتو اللي ما عندهمش هادشي، سون تو سامبلومون سي اون اورغانيزاسيون سيلولير، يعني تجمع ديال الخلايا. كاين ان اوتر كريتير باش نفرق لا كلاس نيميرو 1 على الجروب نيميرو 1 الجروب نيميرو 2، هو الاسم ديال لاباراي ريبرودكتور اللي كتعطي لي غاميت فيميل. عند لي طالوفيت لاباري ريبرودكتور اللي كتعطي لي غاميت فيميل كنسميها اوغون، وعند لي كورموفيت كنسميها لي زاركيغون. وبالتالي هاد لي بلونط نقدر نسميهم لي طالوفيت اولا كنسميهم اوغونيات. طالوفيت حيت لاباري فيجيتال سو فورم دو طال، اوغونيات حيت لاباري ريبرودكتور اللي كتعطي لي غاميت فيميل كنسميها اوغون. لي كورموفيت تا هما نقدر نقول لهم كورموفيت حيت عندهم كورموس، اولا كنسميهم لي زاركيغونيات، بمعنى لاباراي فيجيتال لاباراي ريبرودكتور فيميل اللي كتعطي لي غاميت فيميل كنسميها اركيغون. فوالا دابا هاد الجروب بغينا نعرفو فينا هو فيهم اللي هو متطور جدا. الجواب بسيط، تكونوا عارفين شكون اللي غيكون متطور، اللي عنده كورميس ولا اللي عنده طال. دونك الجواب بسيط، هما اللي عندهم كورميس، يعني اللي كيقدروا يصايبوا دي فلور دي فوي دي تيج اي دي غاسين. دونك داكشي علاش كتشوفوا هنايا بلي لي كورموفيت سون بلو ايفوليي اي كومبلكس، يعني التركيبه ديال الخلايا معقده شويه، تيصايبوا دي زورغان. الوغ لي طالوفيت تنقولوا عليهم بريميتيف و تنقولوا عليهم سامبل. بريميتيف يعني بدئيه اوليه، يعني بحال الا تقول هي اللي بانت في الاول في ليستوار. سامبل يعني تو سامبلومون تجمع ديال الخلايا. دابا لي طالوفيت كنلقى فيهم 3 ديال الانواع، كنلقى فيهم لي زالغ، كنلقى فيهم لي شامبينيون، وكنلقى فيهم لي ليكان. دونك كاينين لي زالغ لي شامبينيون لي ليكان. لي ليكان هو تو سامبلومون هو واحد التجمع، يعني كتجي عندك اون الغ يعني رقم 1 كتجمع مع اون شامبينيون يعني رقم 2، يعني تتعايشوا مع بعضياتهم. اون فوا تتجمع لك الغ مع شامبينيون ما كنبقاوش نسميوها لا الغ لا شامبينيون، كنقولوا عليها لي ليكان. لي كورموفيت كاين فيهم بزاف الانواع، كاين فيهم لي بريوفيت، كاين فيهم لي بتيريدوفيت، وكاين فيهم لي سبيرمافيت. ولي سبيرمافيت تا هما فيهم انواع، فيهم لي جيمنوسبيرم اي لي زانجيوسبيرم اولا لي بلانط فلور. دونك ما عليناش ما ندخلوش التفاصيل من دابا، حنا غادي نقراو دابا حاجه بحاجه. اول حاجه ان شاء الله غادي نبداو بها هي لي زالغ
après les champignons, après les lichens. نساليو مع الجروب نيميرو 1 وندوزو الجروب نيميرو 2 ان شاء الله. دونك غنبدا دابا اول حاجه بلي زالك. دونك من بعد لا ديفينيسيون ديال لي زالك عفوا غنبدا بلي طالوفيت. نتكلم على لي طالوفيت، نعطي اوتر جينيراليتي على لي طالوفيت، بمعنى غنعطي اوتر جينيراليتي على هذا الجروب، عاد ابري غندخل لي زالك. دونك لي طالوفيت هما الاولين، عاد لي زالك. فوالا. دونك les talophytes, la première paragraphe. On regroupe sous la domination talophyte les algues, les champignons et les lichens. بمعنى les talophytes, une fois تنقول talophytes يعني تنقول les algues, les champignons et les lichens. Comme les lichens doivent être compris comme un groupe biologique relevant les champignons et les algues, c'est surtout de ces deux derniers ensemble que nous aurons à discuter. بمعنى شنو بغاو يقولك؟ قالك اودي راه الا قريتي لي زالغ وقريتي لي شامبينيون، راه هنا فين غادي يعني نتعمقوا بزاف. علاش؟ حيت لاسوسياسيون ديالهم هي اللي كان، بمعنى خاصك تعمق في لي زالغ مزيان وتعمق في لي شامبينيون مزيان. ان فوا تعمقتي في هاد لي دو، راه لي كان غيجيوك ساهلين. دونك غادي اون فا ديسكوتي surtout sur les algues et les champignons. حيت لي كان ما كنعتبروش كانه جروب. لي زالغ كنعتبروهم جروب، لي شامبينيون كنعتبروهم جروب، ولكن لي كان بحال ماشي ان فغي جروب، سي سولمون اون اسوسياسيون ما بين لي زالغ et les champignons. ندوزو la deuxième paragraphe. Le mot algue. Donc le mot algue vient du mot alga appliqué à des organismes poussant dans la mer. بغاو يقول لك اسيدي لو مو algue منين جا في الهيستوريك في التاريخ. شكون اول مره علاش تعطات الغ؟ حيت باش نقولوا لي زورغانيزم اللي كيعيشوا في المياه، سواء في البحار سواء في لي لاك. البحار يعني المياه اللي كتكون محسوبه على البحار او على الوديان او لا في اي بلاصه فيها الماء. الوغ لي شامبينيون جات من لو مو champ. Donc le mot champignon vient aussi du mot latin dérivé du campus ou champ et qui signifie que les végétaux concernés poussaient dans les lieux champêtres. بمعنى لي ليو اللي كيكونوا فيهم البراري، مثلا الغابات بحال هكا. دونك لو مو الغا منين جات لو مو الغ جات من الغا يعني لي زورغانيزم اللي كيعيشوا في المياه، ولي شامبينيون منين جات من لو شون يعني لي زورغانيزم اللي كيعيشوا في لي ليو شامبيتر. و سي فري لي زالغ، اغلب لي زالغ كيعيشوا في لي ليو اللي فيهم الماء، ولي شامبينيون كيعيشوا دون لي شون. ولكن ماشي كلشي، كاينين دي زيكسيبسيون. دونك لو نومبر دي زومبرونشمون شي لي زالغ. دابا غنبقاو نتكلموا على لي زالغ. دابا غندخلوا لي زالغ. دونك لو نومبر دي زومبرونشمون reconnus chez les algues eucaryotes est assez élevé, varie de 7 à 11 suivant les auteurs. بغا يقول لك هنا بلي لي زالغ فيهم بزاف ديال لي زومبروشمون، يعني فيهم بزاف حتى هما الا دخلتي لي زالغ فيهم بزاف ديال الانواع. ونقدر نلقى من 7 حتى ل 11 ديال لي جروب، بحال تقول جروب دي بوتي جروب محسوبين على لي زالغ من 7 حتى ل 11 على حساب لي شيرشور. كاين لي زوتور لي شيرشور اللي كيقولوا 7، كاين اللي كيقول 8، كاين اللي كيقول 9، على حساب. Il n'était que 3 lorsqu'on ne faisait intervenir que des différences pigmentaires. قال لك اسيدي راه في الاصل ما كانت لا 7 لا 11، كانت غير 3 ديال لي جروب. يعني فاش كانوا عندنا لي زالغ في الاصل في الاول، قال لك راه كانوا عندنا غير 3، كاين اون برونشمون 1، كاين اون برونشمون 2، وكاين اون برونشمون 3. lorsqu'on faisait intervenir que des différences pigmentaires، يعني لي زالغ كانوا عندنا بزاف ديال لي زالغ، ان انصومبل دي زالغ، ولكن منين الى اعتمدنا على لا بيغمونطاسيون، يعني لي كولور الالوان ديالهم، لا بيغمونطاسيون الالوان ديال لي فيجيتوار كيجيو من لي بيغمون، من الصبغيات الا بقيتو عاقلين. دونك الا اعتمدتي على لا بيغمونطاسيون ديال لي زالغ، قال لك اسيدي راه عندك غير 3 ديال لي جروب. كاين اون برونشمون ديال لي زالغ روج،
دونك هما مكتوبين هنا لي زالغ روج، لي زالغ برون اي لي زالغ فيرت. صافي قال لك اودي راه الا اعتمدتي على البيغمونطاسيون راه غتلقى غير 3 روج برون اي فيرت. مي قال لك دوطخ كريتير سون فونو s'ajouter à savoir يعني قال لك ولكن ما بقيناش كنعتمدوا غير على لا بيغمونطاسيون، قال لك كاينين اوتر كريتير تزادوا اللي هما لا ستركتور ديال لي بلاست، اللي هما لا شيمي ممبرانير و لي برودوي دو ميتابوليزم. اشنا هما لي بلاست؟ لي سيلول فيجيتال كنعرفوا بلي عندهم الباغوا اللي على برا، كيكون عندهم لا ممبران اللي هو لداخل، والوسط كيكونوا دي بلاست يعني بلاستيدات اللي فيهم كطرا لا فوتوسينثيز. قال لك اسيدي راه كنقدروا نعتمدوا على لا ستركتور الشكل ديال لي بلاست باش نزيدوا نميزوا ما بين لي زالك، حيت كل جروب عندهم شكل محدد. وقال لك من غير هادشي كنعتمد حتى على كنعتمد على لا ستركتور دي بلاست، كنعتمد لا شيمي ممبرانير يعني هاد لا ممبران هادي اللي هنايا كنشوف التركيبه ديالها، شحال فيها ديال لي بروتين، شحال فيها ديال لي سيك، شنو هما الانواع ديال لي بروتين اي لي سيك اكسيتيرا. قال لك في الثالث كنعتمد عاوتاني على البرودوي ميتابوليزم يعني هاد لا سيلول اشنو كتنتج ليا. ومنين زدنا هاد لي 3 كريتير لي 3 اوتر كريتير que la pigmentation يعني ملي كانت عندي لا pigmentation structure plastiliar chimie membranaire produit de métabolisme هادشي كله خلاني نرقى من 7 حتى ل 11 en branchement على حساب لي زوتور. bien donc on traitera d'abord le groupe des cyanobactéries ou algues bleues qui sont des prokaryotes et donc les pigments photosynthétiques ne sont pas localisés dans des places individualisées, ce qui les faisait distinguer des algues eucaryotes étaient photosynthétiques grâce à la chlorophylle associée à des pigments variés localisés dans des places différenciées. Voilà. D'abord قال لك اسيدي لي زالك خاصنا نقسموهم ضروري لجوج ديال المسائل. كاينين لي زالك اسيلول بروكاريوتيك وكاينين لي زالك اسيلول اوكاريوتيك. لي زالك اسيلول بروكاريوتيك سو سون دي زالك اللي كيكونوا الخلايا ديالهم غير حقيقيه النواه وما عندهم دي زورغانيك، لي زورغانيك ما كاينينش. الوغ لي سيلول اوكاريوتيك كيكونوا عندهم لي زورغانيك، كيكون عندهم كلشي مزيان. دونك هادو كلهم كيديروا لا فوتوسينثيز بويسكو سو سون دي بلونط، غير هو لي سيلول بروكاريوتيك هادوك لي كلوروفيل اللي كيديروا لا فوتوسينثيز ما كاينينش في دي بلاص ديفيرونسيي، يعني لي بلاص اللي عندهم نون ديفيرونسي يعني غير حقيقيه، ماشي غير ناضجه غير حقيقيه اكسيتيرا. الوغ عند لي سيلول اوكاريوتيك لي كلوروفيل اللي كيديروا لا فوتوسينثيز كاينين في دي بلاص ديفيرونسي. فوالا هذا هو لا ديفيرونس. دونك هاد لي بلاص هاد لي زالغ اللي هما سوسون دي سيلول بروكاريوتيك عندهم واحد الاسم كنسميوهم لي سيانوباكتيري اولا لي زالغ بلو. بمعنى لي منين جينا نتحققوا من هاد لي زالغ لي سوسون دي سيلول بروكاريوتيك لقيناهم عندي اغلبيه تيكون عندهم ان كولور بلو، داكشي علاش سميناهم لي زالغ بلو اولا لي سيانوباكتيري. باكتيري حيت سيلول بروكاريوتيك اي سيانو حيت بلو. دونك فوالا اذا لي زالغ فيهم جوج، كاينين لي زالغ اسيلول بروكاريوتيك اللي هما لي سيانوباكتيريا ولا لي زالغ بلو، وكاينين لي زالغ العاديين اسيلول اوكاريوتيك. حنا ان شاء الله غنبداو بلي سيانوباكتيري اولا لي زالغ بلو. دونك فوالا لي سيانوباكتيري ou les algues bleues. Définition. Les cyanobactéries اولا كنسميها البكتيريا الزرقاء appartient au domaine des bactéries. Donc انا كنقرا la première paragraphe. Les cyanobactéries appartiennent au domaine des bactéries يعني cellules prokaryotiques. Comme les bactéries ils n'ont pas de noyau individualisé يعني قالك كنعرفوا على ان لي بكتيريا ما عندهمش نواة حقيقيه. إذن leur information génétique est portée par molécules cycliques d'acide désoxyribonucléique et des plasmides afouane. Elles sont des prokaryotes par opposition aux autres organismes possédant un noyau individualisé اللي هما les eucaryotes. Donc la première paragraphe سهله، بغات تقول لك اودي راه غير هاد لي سيلول هادو
بويسكو ما عندهمش نواة حقيقيه، يعني لا دي ان كنلقاه كيدور وسط الخليه. عندهم جوج، كاين واحد لا دي ان كنسميه دي ان جينوميك كيكون كبير، وكاين واحد لا دي ان صغيور كنسميهم لي بلاستيد. هادشي اللي قالك هنايا، عفوا لي بلاسميد. كاينين لي بلاسميد اللي هو هاد الصغيور هذا، هادو هو لي بلاسميد. وكاين ان دي ان جينوميك كيتسمى دي ان كروموزوميك اولا جينوميك. دونك راه مكتوب هنا سي اون موليكول سيكليك، يعني سيكليك داسيد ديزوكسي نيكليك، يعني اسيد هي ا، ديزوكسي دي، ريبونيكليك ان، دونك ا دي ان. دونك فوالا هادشي اللي بغاو يقولوا. الوغ لا سيلول بروكاريوتيك راه الماتيريال جينيتيك تيكون في النواة. ندوزو لا دوزيام باراغراف. Les cyanobactéries sont des prokaryotes photosynthétiques, c'est-à-dire qu'ils utilisent comme source d'énergie l'énergie lumineuse. L'oxydation de l'eau en oxygène au cours de la photosynthèse est une propriété qui les sépare totalement des autres prokaryotes photosynthétiques, les bactéries pourpres et vertes. اشنو بغاو يقولوا لك من هذا الباراغراف؟ بغاو يقولوا لك اسيدي راه لي سيانوباكتيري قلنا كيديروا لا فوتوسينثيز، كينتميو لي زالغ. قال لك اسيدي راه كاينين اوتر باكتيري كيديروا لا فوتوسينثيز ولكن ما كينتميوش لي زالغ. دونك نعاود، كاينين دي سيانوباكتيري كيديروا لا فوتوسينثيز وكينتميو لي زالغ، يعني كينتميو لي بلانت. وكاينين دي باكتيري كيديروا لا فوتوسينثيز ولكن ما كينتميوش لي زالغ. شكون اللي خلى يكون هاد لا ديفيرونس؟ سهل. لي سيانوباكتيري، رقم واحد، انا نرقمهم، رقم واحد رقم جوج. رقم واحد كيديروا لا فوتوسينثيز. كيفاش كيديروا لا فوتوسينثيز؟ كيكون عندهم مصدر ديال الكربون بلس المصدر ديال لي زيليكترون اي لي بروتون اللي هو الماء، تيعطيو كيصايبوا الماده العضويه وكيطلقوا لك الاكسجين وكيطلقوا لك الماء. الوغ رقم جوج اش كيديروا؟ كيكون عندهم مصدر ديال الكربون ولكن ما كيكونش عندهم الماء اللي كيعطيهم لي زيليكترون، كيجيبوا صفر H2S، كيصايبوا الماده العضويه وما كيطلقوش الاكسجين، كيطلقوا له صفر. صافي، هذا هو لا ديفيرونس. دونك لي سيانوباكتيري كيستعملوا الكربون وكيستعملوا الماء. كطرا لوكسيداسيون ديال الماء، داكشي اللي مكتوب في لو تيكست هو اللي كندير دابا هنايا. دونك هادي سي اون اوكسيداسيون ديال الماء كيتحول لاكسجين. دونك شكون اللي كيدير هاد لوكسيداسيون؟ هو لينيرجي لومينوز، يعني الضوء. لينيرجي شكون اللي كيعاون في هاد لوكسيداسيون؟ هو لا لوميير. هادشي اللي مكتوب في لا دوزيام باراغراف. دونك قال لك اسيدي بما ان لي سيانوباكتيري كيديروا لوكسيداسيون ديال H2O ان اوكسجين، دونك هاد الكريتير هو اللي كيخلينا نفرقوهم على لي بكتيري بوربر اي فيرت. دونك هادو كيتسموا دي بكتيري بوربر اي فيرت، يعني لي بكتيري اللي كيديروا العمليه رقم جوج هما لي بكتيري بوربر اي فيرت، يعني كيديروا لا فوتوسينثيز ولكن ما كينتميوش لي زالغ، حيت المصدر ديال لي زيليكترون لي بروتون ماشي هو الماء، هو H2S. فوالا. من بعد مكتوب في la troisième paragraphe, les cyanobactéries ont pour seul point commun cette photosynthèse de type plante, ce qui leur a valu pendant longtemps d'être classées dans les algues bleues vertes et cyanobactéries. يعني قالك أودي بما أن قالك لي cyanobactéries شنو هو لو بوان المشترك اللي عندهم مع لا بلانت؟ Les cyanobactéries ont pour seul point commun cette photosynthèse de type plante, ce qui leur a valu pendant longtemps d'être classés dans les algues. يعني علاش لي سيانوباكتيري هما كينتميو للبكتيريات ولكن دخلناهم في لي زالغ؟ حيت كيديروا لا فوتوسينثيز اللي كيديروا جميع لي بلونط، يعني لي بلونط كاملين كيديروا لا فوتوسينثيز دو تيب 1. وبما ان لي سيانوباكتيري كيديروا حتى هما لا فوتوسينثيز دو تيب 1، دونك حتى هما دخلناهم لي بلونط وبالضبط دخلناهم لي زالغ وسميناهم لي زالغ بلو فيرت اولا لي سيانوباكتيري. بيان.
Paragraphe numéro 4. Leur nature prokaryotique les a fait reclasser dans les bactéries gram négatifs. بمعنى هاد لي سيانوبكتيري هما بحال الا تقول واحد الرابط مشترك ما بين لي بلونت وما بين لي بكتيري. لي بكتيري حيت سي سون دي سيلول بروكاريوتيك، ولكن دي بلونت حيت يديروا لا فوتوسينثيز باغ اوكسيداسيون ديال H2O اون اوكسيجين. الكريتير هو اللي كيخلينا ندخلوهم في لي بلونت وبالضبط في الجروب ديال لي زالك. بيان. 5. Les cyanobactéries constituent un seul groupe génétiquement et morphologiquement très hétérogène. Elles présentent une grande diversité morphologique. Donc, هذه باينة. يعني قال لك لي cyanobactéries راهما très diversifiés، يعني متنوعين بدو اسبي، يعني متنوعين جوج الحالات. جينيتيكمون يعني الماتيريال جينيتيك مختلف عند بزاف ديال لي دابا كاينه عندك عائله ديال لي سيانوبكتيري مختلفين بزاف. جينيتيكمون يعني الماتيريال جينيتيك مختلف، وحتى شكلا تيكونوا مختلفين. دونك هو غيعطيك امثله. قال لك اسيدي يفاسيتو، قال لك اسيدي دونك وصلنا هنا. قال لك نقدر نلقاهم اون سيلولار، يعني تقدر تلقاهم اون سول سيلول. هاد لا سيلول تقدر تلقاها سو فورم سفيريك اولا تلقاها باطوني. هذا هو الباطوني، بحال هكا كيكون دونك سفيريك اولا باطوني. et se multiplie par division binaire. دونك الا كانوا اون سيلولار راه كتكون لا ملتيبليكاسيون انشطار ثنائي، يعني سيلول كيطرى ليها الانشطار تتقسم على النص وكتولي جوج، كيوليو جوج. قال لك راه ما يقدروش عاوتاني كاينين دوطخ اللي تيكونوا فيلامونتو. يعني شنو هي فيلامونتو؟ يعني بليزيور سيلول وحده حدا وحده كيصايبوا ان فيلامون. دونك d'autres sont filamenteuses et se propagent par rupture du filament végétatif ou par germination des akinètes. يعني قال لك هاد لي فيلامون كيفاش كيديروا لا ملتيب. دابا الا كان عندك دي سيانوبكتيري سو فورم دو فيلامون كيفاش تيتكاثر هاد لو فيلامون؟ قال لك على حساب يقدر يصايب لك دي زاكينات، يعني دي سبور الجريبات الا بقيتو عاقلين. يقدر يتقسم يولي فهمتي يتقسم على بزاف ديال لي فراغمون. ابري شاك فراغمون غادي يطوال، يعني غيولي طويل من بعد بحال هكا. فوالا. Donc, certains peuvent différencier des cellules spécialisées telles que les hétérocystes, les akinètes et les homogonies. Donc, شنو كيعني هادشي؟ كيعني بلي هاد لي فيلامون هادو هاد لي سيلول اللي كيكونوا عند لي فيلامون يقدروا يكونوا نورمال، يعني يقدروا يكونوا كلهم بحال كنسميهم اوموسيست. دونك راه هنا كاين الشكل باش نفهمو اكثر. دونك ها هو هنايا الشكل في هذا. دونك فوالا يقدروا يكونوا هنا، دونك نكبر هادي، يقدروا يكونوا انيسيلولار، يقدروا يكونوا فيلامونتو، لان كلهم فيلامون. هاد فيلامون حتى هو فيه انواع، يقدر يكون اوموسيست يعني كاع لي سيلول بحال، يقدر يكون هيتيروسيست بمعنى اش يعني كنلقى كيلكو سيلول اللي هما مختلفين. دونك هادو هما اللي كيتسموا هيتيروسيست. فوالا. دابا هذا سي ان هيتيروسيست نون غاميفي. دونك كاينه هيتيروسيست غاميفي وغاميفيكاسيون فيها بزاف د الانواع. دونك هذا راه مازال نون غاميفي، دونك عفوا هذا نون غاميفي للفوق. هذا هيتيروسيست نون غاميفي بولير. بمعنى شنو هي بولير؟ يعني هيتيروسيست يعني راه كنشوفوا الخلايا ماشي بحال اون فوا كنشوفوا الخلايا شكلا ماشي بحال كيتسمى هيتيروسيست. مزيان. نون غاميفي يعني ما كاينش شي تفرع، خط واحد. وشنو هي بولير؟ يعني مصايبين واحد التقاطب. كيفاش؟ يعني هاد الجهه هنا هاد لو بول هاد اليمين ما كيشبهش لهاد لو بول اللي على اليسار، دونك كاين واحد التقاطب. دونك هادو فيهم دي غاميفيكاسيون، والغاميفيكاسيون فيها بزاف. سواء عندنا اون فغي غاميفيكاسيون، يعني فغي غاميفيكاسيون كنلقى ان فيلامون خارجين منه بليزيور فيلامون، سواء كنلقى دي فوس غاميفيكاسيون بحال هادي اون ايغريك كنصايب بحال ايغريك، اولا بحال هادي
c'est une fausse ramification germinée. Ouais. معرفش لو مو كلي مي بون سي اون فوس راميفيكاسيون. من بعد دابا نتكلموا على لا كولور. من بعد ما تكلمنا على لا فورم لا ديفيرونس اونتر لي فورم، غنتكلموا دابا على لا كولور. قبل ما تكلمش لكم على هاد لو مو كلي اللي هما هوموغوني. دونك عرفنا شنو هي هيتيروسيست، عرفنا لي زاكينات وهي الابواغ. شنو هي لي زوموغوني؟ هما هادو الصغيورين هادو. يعني ان فيلامون ملي كيبغي يتقسم كينشاطر دي بوتي فراغمون كيتسماو دي زوموغوني، دي زورموغوني عفوا ماشي دي زوموغوني، دي زورموغوني. بمعنى اون فوا تسمى اورموغوني يعني سون دي سيلول فيلامونتو اللي غيعطيوك ابري ملتيبليكاسيون ان فيلامون دوريجين، يعني غيعطيوك نفس الفيلامون اللي كان في الاول. فوالا دابا نتكلموا على لا كولور. الكولور ديال عند لي فيجيتو كاملين، عند لي بلونط كاملين لا كولور ديال لي بلونط كيجيونا من دي بيغمون الصبغيات. ولي بيغمون فيهم بزاف د الانواع، كاين اللي كيعطيك الاحمر، كاين اللي كيعطيك الاخضر، كاين اللي كيعطيك القهوي، كل وشنو كيعطيك. دونك leur couleur كنقرا دابا الباراغراف. leur couleur résulte de la présence de pigments. هاد لي بيغمون سوا كاين كلوروفيل اللي تيكون فيرت، سوا كاين الكاروتين اللي كيعطي اللون بحال ديال الخيزو، جي من لي كاروت كاروتين. هاد الكاروت تيكون سوا روج اولا اورانج. كاين لو بيغمون اللي كنسميه كزانتوفيل اللي كيعطي الكولور جون، وكاين اللي كنسميه فيكوسيانين اللي كيعطي الكولور بلو، وكاين فيكو إريترين اللي كيعطي لا كولور روج. دونك كاين بزاف ديال لي بيغمون. الكلوروفيل كيعطي الفير، الكاروتين كيعطي الاحمر اولا لورانج، كزانتوفيل كيعطي لو جون، فيكوسيانين كيعطي لو بلو، فيكو إريترين كيعطي لو روج. وكاين دو ميسيلاج. ميسيلاج حتى هو كيلعب دور في لا كولوراسيون. دونك الالوان كتنتقل من الصفر حتى لو نوار. يعني لا كولوراسيون كتكون من لو جون حتى لو نوار، كتمشي حتى لو نوار. وما بين لو جون و لو نوار كاينين دي كولوراسيون انترميديير بحال لو بلو لو فير اي لو كولور برون. دونك هادشي اللي بغاو يقولوا في هاد لي فراز. Donc les pigments كيعطيو لي كولور، هاد لي كولور فاري entre le jaune et le noir. وسط ما بين le jaune et le noir كاين autre couleur les bleus les verts et les couleurs brunes. Donc هادو quelques images ديال لي cyanobactéries. Donc هادي c'est une homocyste. شنو هي homocyste؟ يعني c'est un filament والخلايا تيكونوا بحال. هادي hétérociste. علاش hétérociste؟ حيت لي سيلول بحال ولكن هادي ماشي بحال، هادي مختلفه عليهم. La forme simple هي unicellulaire اللي كنشوفو في لا فيغور نيميرو 3، و لا forme complexe هي filamenteux اللي كنشوفو في لا فيغور نيميرو 4. دونك دابا نتكلمو على لا ريبرودكسيون. من بعد ما تكلمنا على لا جينيراليتي لا ديفينيسيون، من بعد ما تكلمنا على لا ديفيرسيتي او نيفو مورفولوجيك اي لا ديفيرسيتي يعني التنوع في لا فورم والتنوع في الكولور، دابا نتكلمو على كيفاش هاد لي زورغانيزم كيديروا لا ريبرودكسيون، كيفاش كيتكاثروا. دونك لي cyanobactéries se reproduisent par section binaire انشطار ثنائي. يعني شاك سيلول كيكون مثلا فيها الماتيريال جينيتيك، هاد الماتيريال جينيتيك تيتكاثر تيولي جوج. Après la cellule كيطرى ليها الانشطار الثنائي وكتعطيك دو cellules. Donc soit les cyanobactéries se reproduisent par scission binaire, c'est-à-dire chaque cellule double de volume puis se divise en deux moitiés, ou par formation des spores. يعني la formation des spores. وقتاش كندير la formation des spores؟ دابا la cellule إلا كانت à l'état، يعني إلا كانوا لي كونديسيون نورمال، يعني الحياة في واحد الوسط اللي فيه الحياة سهلة، غادي دير لك لا ديفيزيون بينير، يعني غتنقسم لك على جوج.
اما الا كانوا دي كونديسيون انورمال، يعني كانت واحد الحياه صعبه، مثلا كانت في واحد لا سيلول في واحد البلاصه فيها الملح بزاف ولا فيها لا طومبيراتور بزاف، يعني الا انقسمت بالانقسام العادي غتموت. اشنو غدير لك؟ غتصايب لك دي فورم دو ريزيستانس اللي هما لي سبور. هاد لي سبور سو سون دي فورم دو ريزيستانس، يعني كيريزيستيو، كيقاوموا داكشي اللي كيطرا في لونفيرونمون في الميليو. مكتوب هنايا ou par formation de spores qui sont des formes de résistance capables de reprendre leur activité biologique quand les conditions de vie deviennent favorables. بمعنى كنصايب لي سبور كيريزيستيو. هاد لي سبور اون فوا لي كونديسيون ما تيبقاوش انورمال، يعني لي كونديسيون تيرجعوا ا ليطا نورمال، دونك هاد لي سيلول كيتكاثروا، لي سبور كيتكاثروا كيعطيوك لي سيلول العاديين ديالك، يعني والاكتيفيتي كترجع ليهم، حيت هنا تيكونوا بحال فواحد ليطا ديال السبات ناعسين ما كيديروا والو غير كيريزيستيو. اون فوا لي كونديسيون كيرجعوا تيتكاثروا كيرجعوا ليطا نورمال. دابا هادشي اللي قلت لكم دابا سي لا مولتيبليكاسيون ديال لي فورم اوني سيلولير، يعني الا كان عندك لي سيانوباكتيري اوني سيلولير هادشي اللي كيديروا سوا مولتيبليكاسيون بينير سوا لا فورماسيون ديال لي سبور. دابا الا كانت عندنا اون فورم فيلامونتو، نبداو هنايا. لي فورم فيلامونتو اش كيديروا؟ Les formes filamenteuses s'allongent elles aussi par division binaire des différentes cellules du filament. يعني فيلامون سوا كيتكاثر، يعني سيلول كتعطي سيلول في الاول كانوا 1 2 3 4 5 6 7 8، من بعد كل سيلول غتنقسم على جوج غيتكاثروا، دونك ديفيزيون بينير راه وسط الفيلامون، ولكن كل سيلول كيطرى عليها الانشطار الثنائي ولي فيلامون كيزيد الطوال. دونك هذا هو النوع الاول. النوع الثاني شنو هو؟ بو ايغالمون فورمي دي سبور، يعني حتى هما لي سيلول اللي يقدروا يفورميو دي سبور، ce sont des formes de résistance. Il peut aussi se découper en fragments de quelques cellules après gélification de place en place des cellules de filaments qui se modifient. Ils sont alors appelés disjoncteurs ou nicrides. Chaque portion du filament constitue alors un hormogonie qui redonnera ensuite un filament de grande taille ou trichome. دابا شنو بغاو يقصدوا بهاد لو كان نيميرو 3؟ بغاو يقصدوا بلي هاد لو فيلامون كيبقى يدور على راسو بحال هكا. دونك هاد لو فيلامون راه سوسون دي سيلول، سوسون دي سيلول بحال هكا كيدور، دونك كيدور على راسو. ملي كيدور على راسو كاينه واحد لا سيلول كترجع كتسبيسياليزا، دونك كتكون هنا تماما، تتكون في هاد العقده هادي كنسميها نيكريدي. هاد لا سيلول هنا فين غادي ينقسم لو فيلامون، يعني هنا فين يطراو الانقسامات، وشنو هي النتيجه؟ هي دي بوتي فراغمون، يكونوا عندك دي بوتي فراغمون، وهاد لي بوتي فراغمون هما اللي كنسميهم دي زورموغوني. فايت درتهم قبيله لي زورموغوني، دونك بلا ما نكمل لا فراز لي زورموغوني ها هي مكتوبه. شاك اورموغوني غادي تبقى حتى هي تكتار، غدير دي ديفيزيون باش تعطيك هذاك لو فيلامون اللي كان في الاول، يعني باش نعطيك الشبيه ديال هذا اللي كان في الاول. دونك فوالا كيكون عندك لو فراغمون كيدور على راسو، وكاينين دي سيلول كي سو سبيسياليز كنسميهم لي نيكريدي. في لو نيفو ديال لي نيكريدي كيكونوا الانقسامات كنصايبوا دي بوتي فيلامون اللي كنسميهم دي زورموغوني. هاد لي زورموغوني كيعطيونا اون il donne ensuite un filament de grande taille، هذا كنسميه trichome، de grande taille كنسميه trichome. فوالا هادشي اللي كيتعلق بلا مولتيبليكاسيون او لا ريبرودكسيون ديال لي سيانوباكتيري. دابا ندوزو نيميرو 3 ليكولوجي. يعني كنقول ليكولوجي يعني شنو هما لي كونديسيون دو لونفيرونمون اللي كيعيشوا فيهم هاد لي سيانوباكتيري. قال لك اسيدي لي سيانوباكتيري سون دي زورغانيزم بيونيير. ملي كنقولو بيونيير يعني رائده، كاينه فين ما بغيتي، تلقاها فين بحال كوسموبوليت هي بيونيير تقريبا،
يعني كتلقاها فيما بغيتي. هانت كي بوبل، بوبل هي تعمر، تتعمر واحد البلاصه. كي بوبل بريسك توت لي ميليو، يعني كتكون في لو دوس، لو سوماتر، لو سالي، اولا لي سول، دون لي سول، يعني المياه المالحه ولا المياه الراكده ولا في الوحل، فيما مشيتي غتلقاهم. دون لي كونديسيون دو تمبيراتور تري ديفير، يعني لا تمبيراتور مختلفه بزاف، تلقاها في 20 25، ما كاينش شي حاجه خاصه، يعني كلشي فيما مشيتي تلقاهم في دي زو فخواد او سورس شود، يعني تلقاهم في لي يعني تلقاهم في المياه اللي هي لا تمبيراتور ديالها هابطه، ولا في المياه اللي كتكون لا تمبيراتور ديالها طالعه حتى ل 80 دوغري. اي دي زون اريد شود اي ريجيون بولار، يعني في المناطق القطبيه، القطب الجنوبي ولا الشمالي، حتى في المناطق الصحراويه. on trouve même dans certaines des associations symbiotiques telles que les lichens، بمعنى لي زالك لي سيانوباكتيري كنلقاهم كيتجمعوا مع دي شامبينيون باش يفورميو لينا لي ليكان. دونك هادشي اللي قلت لكم قبيله، لي ليكان قلت لكم هما لي زالك زائد لي شامبينيون. Les cyanobactéries sont particulièrement résistants au dessèchement، يعني الا كنتي في واحد المنطقه ما فيهاش المياه راه هاد لي سيانوبactéries تيكونوا ريزيستانت، يعني تيقاوموا واخا ما تجيبش لهم الماء ما يعيشوا. دونك من بعد غنتكلموا على واحد الخاصيه هي لا برودكسيون ديال لي توكسين او السموم. لي توكسين هما السموم. قال لك اسيدي ماشي كلشي، سيغتان اسبيس دو سيانوبactéries دودوس، المياه العذبه productrices de toxines كيصايبوا لي توكسين. شنو هما لي توكسين؟ ce sont des poisons saumons produits par les activités métaboliques de certains êtres vivants، يعني سموم كيتصايبوا من لي زيتر فيفون بحالاش؟ بحال لي بكتيري، بحال لي زانسيكت، بحال لي بلونط، كاينين دي بلونط هما كيصايبوا لي توكسين، اي لي ريبتيل، لي ريبتيل هي السحاليات بحال الحناش. دونك لي سيانوباكتيري كيقدروا يصايبوا دي توكسين، et même il peut proliférer et former des amas flottants de dimensions considérables appelées fleurs d'eau. بمعنى لي سيانوباكتيري كيصايبوا اولا لي توكسين كيقدروا كيتملتيبلياو وكيتجمعوا وكيتفلوطاو. شنو هي فلوطونط؟ يعني الا كانوا في الماء تيطلعوا الفوق بحال اللي تيعوموا الفوق، تيصايبوا بحال ما يسمى بلي فلور دو، كيبانوا بحال دي فلور دو. en particulier aux périodes chaudes de l'année، خاصة في الأوقات اللي كتكون ساخنة. Ils sont responsables d'une importante mortalité des poissons et des mammifères qui les consomment، يعني هادو اللي كيصايبوا السموم. دونك كاينه واحد الفئه ديال لي سيانوباكتيري كيصايبوا السموم، كيتملتيبلياو وكيطفو كيتفلوطاو فوق الماء، يعني تطفو تتكون الفوق. الا كلاوهم لي بواسون اولا ميم لي ماميفير، يعني الثدييات كيقدروا يموتوا. سي توكسين سون ايغالمون دونجوروس بور لوم، حتى الانسان خطر عليه. دونك هادو بالنسبه لي سيانوباكتيري. لي سيانوباكتيري ا افي نيجاتيف. غنساليو الفيديو ديالنا بلي سيانوباكتيري ا افي بوزيتيف اللي هو لا فيكساسيون دازوت. في الارض كاينين لي بلونط اللي كيحتاجوا لازوت، ولكن هاد لازوت تيكون في لاتموسفير، تيكون سو فورم دو غاز. هاد لي بلونط ما كيقدروش ياكلوا هذا، ما كيقدروش هما ما كيستنشقوش، دونك ما كيقدروش يستافدوا من لازوت. كاينين دي بكتيري بحال لي سيانو بكتيري كيقدروا يشدوا هاد لازوت ويحولوه من غاز لأون فورم اللي هي مثلا ان او 3 موا. سي اون فورم اللي كتقدر لا بلونط تاكلها. دونك نقرا une espèce de cyanobactérie مثال Anabaena azola qui vit en symbiose avec les feuilles de l'azola, une petite fougère aquatique flottante présente dans les rizières, contribue à enrichir le milieu
اون كومبوزي ازوتي. بمعنى قال لك كاينه واحد لا سيانوباكتيري اللي كتعيش مع واحد لا بلونط اون سامبيوز، يعني تعاون. كنقول سامبيوز، لا بلونط كتعطي لي سيانوباكتيري شي حاجه، والسيانوباكتيري كتفيكسي لازوت لهاد لي بلونط. دونك grâce à son aptitude à fixer l'azote atmosphérique, il est appelé engrais des rizières. بما ان لي سيانوباكتيري كيقدروا يفيكسيو لازوت، دونك كنسميوهم بحال لي زونغري، بحال واحد السماد. لي سيانوباكتيري براسهم كيتسموا سماد حيت كيفيكسيو l'azote. La plupart des cyanobactéries, sinon tous, sont capables d'une telle fixation. قال لك لي سيانوباكتيري الاغلبيه ديالهم كيقدروا يفيكسيو لك شي حاجه، سوا يفيكسيو لك لازوت اولا شي حاجه اخرى. La spiruline, une cyanobactérie filamenteuse abondante d'un certain lac salé d'Afrique ou du Mexique est récoltée pour l'alimentation traditionnelle. بمعنى هنايا قال لك لي سيانوباكتيري ماشي غير عندهم افي نيجاتيف اللي شفنا قبيله لا فورماسيون ديال السموم، عندهم حتى افي بوزيتيف اللي هو لا فيكساسيون دازوت، و ثاني حاجه اللي هي لا نوتريسيون، يعني كنقدر نستعملو في التغذيه بحالاش بحال لا سبيرولين عفوا. هكا غنكون ساليت لي سيانوباكتيري. في الفيديو الجاي ان شاء الله غنتكلم على لي زالك اوكاريوتيك. الا عجبتكم هاد الطريقه وبغيتو نكمل بهاد الطريقه خليوها لي في كومونتير. الا كان شي سؤال خليوه لي في كومونتير. شكرا على المتابعه والى اللقاء.